تبارك الله عليكم. تحية للناس موزار وتحية السياح ديال موزار. حنا فرحانين بزاف وكنتمنى هادشي يبقى كما راه ويتحافظوا عليه الناس ديال موزار، وان شاء الله غنزيدوا مازال مازال مشاريع زوينين غيكونوا ان شاء الله بالمجهودات ديال السيد العامل والمجهودات ديال المجلس. غنديروا بزاف د الحوايج وغنوصلوا ان شاء الله داك القول اللي قلت غنردوها الجنة، ان شاء الله غنردوها الجنة. تبارك الله عليكم. امين خولاني حسني، عضو الهيئة الاستشارية للشباب بجهة فاس مكناس ونائب برلماني ببرلمان الشباب. اليوم كنشوفوا الحضور ديال السيد عامل اقليم صفرو للتدشين ديال الحديقة ديال ايموزار كندر، اللي هي حديقة جديدة عاد تم الانجاز ديالها مؤخرا، بحضور عده فعاليات من جهة فاس مكناس، وهذا تشريف الجهة انها دائما متالقه ودائما في القمه. وشكرا. انا من ايموزار. مرحبا من العامل ديالنا. اسمي اسراء نسب الخصم، مزداده في ايموزار كندر. ديالكم هذه الحديقة زوينة، ونشكر الرئيس حيت دارها لنا. وكنشكر الرئيس حيت دار لنا هذا الحديقة وشكرا.